دابا عليك لانه شعراتك حلوة. طبعا. يا الله يا الله يا حسنين. السؤال الرابع. okay. بثمان احتمالات، يعني 8 اجابات، انتبهوا عليه. اذكر حيوانات نربيها في البيت. عافية نربي. البزونة. البزونة، القط، صح. هذا رابع احتمال. حسنين انت شو تقول؟ الكلب هذا الصغير. الكلب، الكلب. واحتمالك اقوى من احتمال نرجس، يعني الكلاب. انت قرر مع من نلعب، معكم ام معهم؟ ها؟ معنا. معنا. وياكم. اي والله. تعرفوه؟ كلش نعرفه. كلها؟ كلها. يعني مقرر وناوي ان تفوز. اي اصلا انا YouTuber. انت YouTuber؟ إيه؟ يا الله. تفضل حسنين ويلا نرجس، يلا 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 يلا. هذا السؤال سهل. حسنين. نعم. انت مو قلت لي، انا قلت لك اهدي لي اياها، قلت لي ايه ما يخالف. يعطيك اياه بنهاية المشهد. نهاية المشهد لو نهاية الحلقة؟ اي نهاية الحلقة. نهاية الحلقة. مو اخاف تخسر وبعدين ما تعطيني اياها تزعل وتطلع. لا حتى لو عادي. حتى لو تخسر عادي. عادي. والله؟ والله العظيم. الله يا حسنين، انا اشعر جدا. يلا اذا خلينا نجي نسال العسل. السؤال الرابع، اذكر حيوانات نربيها في البيت. الطيور. الطيور. وبرافو برافو. الطيور، طيور الزينة. هيام، ماذا نربي من حيوانات في البيت؟ السمك. ها؟ السمك. السمك، الأسماك، أسماك الزينة. وصح، 4 احتمالات طلعت وباقي 4 احتمالات. وسما شو؟ الأرانب. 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 وبرافو سما، الأرانب. حسنين يلا باوع على اللوحة وقول لي. الهامستر. ها؟ الهامستر. الهامستر يربوها. ليش؟ لا ما ادري يعني، وصدق ليش؟ انت عندك؟ لا انا كنت اشتري بس شفته يوسخني. ها؟ يعني يوسخ البيت. يوسخ البيت؟ اذا ما معناه ما دا يربوه، يعني هذا انت رايده، اذا معظم الناس ما ذكروا. هذا خطأ أول. باقي لكم 3 احتمالات. سايمون، ماذا نربي من حيوانات في البيت؟ الببغاء. الببغاء. خطأ ثاني. ليش؟ لأنه جاي من ضمن طيور الزينة، يعني الطيور الزينة اللي هي ببغاء وبلابل وأنتم من حقكم أن تشاورون. يلا اتفقوا على حيوان واحد. وهيام، اذكري لي حيوان واحد من الحيوانات اللي نربيها ببيوتنا العراقية. السلحفاة. السلحفاة. صح، برافو هيام. سلاحف. وسما. القرود. القرود؟ شنو؟ شايفة القرود؟ ايه شايفة واحد يربيها. خلينا نشوف القرود. خطأ ثالث مع الأسف، لأنه القرود يعني ما اجى أيضا بالاحتمال، الناس ما قامت تربيها لربما لأسباب. ما الله شايف والله هذا؟ والله ما شايف بالدنيا كلها. أنت شايف؟ أنا شايف. شايف قرود؟ أنا شايف. شايف بس مو شايف واحد يربي قرد. ما لا تزعل من سما، ما يخالف. لا عادي. عادي عادي حبيبي. عادي. خلينا نشوف.